عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وعافيه. اليوم جيت لكم بوصفه جديده، جيتكم بطريقه تحضير لازان بالطريقه الاصليه الايطاليه ديالها. هاد الطريقه خديتها من عند اختي وهي اللي صوبتها، جات من عندي للدار وصوبتها. بما ان راجلها شاف كويزيني بايطاليا وكيعرف شنو السر ديال التحضير ديالها، قلت لها باش ان شاء الله ملي تجي عندي نصوبوها ونبارطاجيوها مع البنات. كيف ما كتشوفوا هنايا قطعت بصله طريفات صغار، وقطعت فلفله حمراء طريفات صغار، وخدات هنايا قرعه خضراء حكاتها، وخدات خيزوه كذلك او جزره حكاتها، قطعت شويه الربيع ودارت الثومه. من بعد زادت هنايا زيت الزيتون. من بعد هنايا زادت الملح. بالنسبه للملح تقريبا على حسب عدد الاشخاص، حنا لان العائله كامله غادي نديروا لازان كبيره، دونك درت الملح على حسب الخضر اللي قطعت. نتوما تقدروا ديروا على حسب الكميه اللي عندكم وعلى حسب عدد الاشخاص. هنايا زادت كذلك معلقه صغيره ديال الابزار كيف ما كتشوفوا، درت الملح والابزار صافي، وغادي تحرك هذيك العطريه مع الخضر صافي، وغادي تسد عليها وغادي تخليها طيب واحد شويه، ماشي طيب يعني طيب طيبه كامله، طيب غير واحد شويه، ومن بعد غادي تدوز للمرحله المواليه. صافي هنا البنات من بعد ما طابت لينا الخضره كيف ما كتشوفوا راه طلقات داك الماء، ويعني راه ما زادت فيها لا ما لا والو، درت فيها غير الزيت كيف ما كتشوفوا هي طلقات الماء. غادي تزيد عليها دابا هي الكفته صافي. من بعد هنايا زادت الكفته تقريبا هنايا 1 كيلو ديال الكفته. نتوما تقدروا ديروا كميه اقل لان حنايا عائله كامله، نتوما تقدروا ديروا كميه اقل على حسب عدد الاشخاص. صافي خدات الكفته بقات كتحرك فيها وكتحاول انها تفرتتها، وتحاول ان ديك العطريه مع الخضر النسمه ديال الخضر يدخلوا فيها. بقات بهذه الطريقه كتحرك فيها حتى حسيت باللي كاع العناصر اندمجوا مع بعضياتهم. عاد دازت المرحله المواليه. من بعد هنايا زادت صلصه الطماطم. هاد صلصه الطماطم البنات جابتها معايا من ايطاليا، عندهم فنه بزاف وما كتحتاج دير فيها لا عطريه لا والو، يعني راه كتكون جاهزه، راه كتباع عندنا هنايا بحالها في المغرب، يعني ماشي نفس لا مارك ولكن كاين عندنا بزاف ديال لي مارك. هنايا كيف ما كتشوفوا زادت صلصه الطماطم. هنا راه حيت خاطره كتزيد معاها شويه الماء باش ما تبقاش في هذيك الختوريه كثيره. حنا يمكن لك الا ما كانتش متوفره عندك كاع تقدي تعوضيها بمطيشه، تحكي مطيشه وتزيدي على شويه الملح شويه الابزار وشويه التحميره، يعني هادشي باش تقدي تعوضيها وما تزيديش الماء لان ديجا غيكون فيها الماء. هذه حيت خاطره زادت فيها هي الماء صافي. كيف ما كتشوفوا زادت الماء باش ما تبقاش خاطره بزاف، خلطتها مع الكفته ومع ديك الخضره اللي طيبت في الاول، بقات كتخلط فيها بهذه الطريقه هذه. من بعد زادت هنايا 2 المعالق كبار ديال مطيشه الحك، وزادت شويه ديال الزعتر.
من بعد انتقلنا لتحضير صوص بيشاميل. بالنسبه للاصوص بيشاميل درت فيه هنايا تقريبا واحد نص بواطه ديال الزبده ديال لابريري، زبده المائده. درت تقريبا واحد نص بواطه. خلات الزبده حتى دابت بشكل نهائي، وبدات كتزيد عليها في الفورص. زادت تقريبا واحد 5 ديال المعالق كبار، كتزيد في الفورص بشوي بشوي او ميم طون كتحرك باش ما تحركش لينا هذيك لاصوص. بقات كتحرك فيها حتى حسيت باللي اندمجت ديك الفورص مع الزبده. عاد زادت الحليب. بعد ما زادت الحليب زادت شويه الملحه وشويه الابزار وبقات كتحرك فيها حتى حسيت بها عقدات وعاد ضفت عليها. بالنسبه للكميه ديال الحليب درت هنايا اطرو ديال الحليب مع 5 تقريبا 5 معالق كبار ديال الفورص، ودارت نصف بواطه ديال الزبده كيف ما وريتكم في الاول. صافي كيف ما قلت لكم بقات كتحرك فيها حتى حسيت بها عقدات، ولات عباره عن صوص وطفت عليها. هنا صافي من بعد ما طابت ليها الكفته كيف ما كتشوفوا صافي تقريبا طابت. خلات فيها هي شويه المرق لان هذاك المرق كتخليه على اساس باش يبنن ليها هذيك لازان. نتوما حاولوا انكم ما تنشفوهاش بزاف، خليوها بحال هكا، خليو فيها شويه ديال المرق ديالها باش تجي لازان بنينه وتدخل ديك النسمه ديال الكفته مع الخضار في لازان. وهنا كيف ما كتشوفوا راه حكات شويه الفرماج حمر اللي متوفر عندكم موتزاريلا او الفرماج حمر. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصوص بيشاميل اللي وجدات. صافي غادي تحضرهم باش تدخلهم الفران. هذه البنات لازان اللي جابت معاها حتى هي جابتها من الايطالي. بالنسبه للبنات اللي في الايطالي هذه هي لا مارك اللي كتستعمل اختي، صراحه واعره بزاف هي البنات، ماشي بحال اللي عندنا هنا في المغرب. انا كناخذها كنبقى نسلق فيها ونعاود نسلق فيها ونعاود، يعني فيها تماره. هذه ما كتسلقها ما والو، كتجي نيشان كتحطيها في البلا اللي غادي توجدي فيها لازان. ها هي صورتها غير بالنسبه للبنات اللي في الايطالي وبغاو يستعملوها، راه هو دا الاسم ديالها. هذه هي لا مارك اللي كتستعمل اختي. انا صورتها لكم وخليتها لكم باش تشوفوها. من بعد هنايا خدات صوص بيشاميل درتو كاول طبقه. كيف ما شفتوا دارتو حاولت ان توزعوا على الاماكن كاملين. هذه الطبقه الاولى اللي بدات بها.
من بعد هنايا زدت الكفته اللي وجدت مع الخضر، درت هكا طبقه ثانيه فوق من صوص بيشاميل، وحاولت حتى هي انها توزعها على جميع الاماكن. وهنا كطبقه ثالثه زادت لازان، درت القطع ديال لازان. صافي، وبقات بنفس الطريقه كملات. كدير صوص بيشاميل، كدير الكفته، كتزيد شويه ديال الفرomage، ما درتوش في الطبقه الاولى، درتو حتى للطبقه الثانيه، وكدير لازان نفس الطريقه عاوتاني. كتبقى كدير اللازان، كدير الصوص بيشاميل، كفته، الفرomage ولازان. بقات حتى دارت كاع الطبقات، تقريبا جات شي 4 ديال الطبقات اللي دارت.
صافي في الطبقه الاخيره ختمتها بالفرomاج باش يبقى من الفوق. درت لازان ودرت صوص بيشاميل، درت الكفته ودرت الفرomاج كطبقه اخيره. هنايا زادت من الفوق، زادت فوق الطبقه الاخيره زادت شويه الزعتر. صافي من بعد دخلتها الفران، شعلت عليها من التحت، خلاتها حتى طابت، حتى حسيت بها طابت. صافي ومن بعد شعلت عليها من الفوق باش تحمر. كتجي البنات زوينه بزاف وكتجي بنينه بنينه بنينه. يعني انا ضقت حتى عيت في لازان ديال اختي كتجيني في واحد البنه بوحدها. يعني انا كتعجبني لازان اللي كدير كتجي زوينه بزاف وبنينه. كنتمنى انكم تجربوها. هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه ينال اعجابكم. لاول مره كيشوف القناه ديالي كنتمنى انه يشجعني ويشارك معايا ويخلي لي دي لايك ودي كومونتير. واللي ديجا معايا كنتمنى انكم تشجعوني كيف ما العاده. والى فيديو قادم بمشيئه الله.